بونجور ومرحبا بكم معنا مرة أخرى في لا بريزونطاسيون ديال لي كاتالوج ديال أوريفلام. لو كاتالوج اللي غادي تشوفوا معايا دابا هو لو كاتالوج 6 2013 كي veut dire لو كاتالوج ديال لو موا دو جوان. كلكم كتعرفوا بان لو موا دو جوان هو ان موا فيه كنحتفلوا ببدايه ديال فصل الصيف. اي لا كوفرتور ديال هذا لو كاتالوج كتبين بانه ان كاتالوج سبيسياليتي. حتى بالنسبه لي نوفوتي ديال هذا لو كاتالوج عندنا اون نوفوتي سبيسيال ديال هاد لا سيزون اللي هي لا غام اوازيس. دونك لا غام اوازيس هي واحد لا غام اللي جات بوغ نو رافريشير دوران هاد لا سيزون اللي كتكون سخونه. اللي كنعرفوا ان اوازيس بالعربيه هي واحد الواحه في وسط الصحراء، دونك ديما كتساعدنا على اننا نكونوا ديما رافريشي. اي سي بور سا علاش استوحينا من هذا الاسم لا غام اوازيس فريش داون. دونك هي جات هاد لا غام كلها بوغ نو زيدي ا نو رافريشير دوران لو موا د ليتي. دونك كما كتشوفوا هاد لا غام كتكون من ان جيل دوش اوازيس فريش داون و اون او دو تواليت اوازيس فريش داون. دونك هاد العطر اوازيس دونك هو متكون من المندارين، من زهرة عباد الشمس ومن الفلفل الاسود وزنبق الصحراء. هادشي اللي كيخلي انه تيعطيه هذيك الرائحه المنعشه. اون بليس غادي تشوفوا حتى عندها واحد لا بوتيت غام ديال لي سوان د لا بو اللي هي عباره على جوج ديال لي برودوي. لو بروميير هو فلويد دو جور اوازيس فريش داون وفي اي بي 35. ça veut dire que هو الا لاحظتوا هي واحد شويه عالي هاد العنصر ديال الحمايه اللي فيه شويه عالي، وهو مستحضر ديال النهار اللي تيحمينا من الاشعه ديال الشمس بيان سور بلاد ديال لي بي 35 وتيرطب وتيغذي البشره. تيحتوي على مستخلص زهره الذره الزرقاء المضاده للاكسده اللي صافي دير لونتي اوكسيدونت، واللي شفنا كاملين بانها مهمه. المواد المضاده للاكسده مهمه باش تحمينا من الاشعه ديال الشمس وباش تحافظ على البشره ديالنا. ensuite عندنا لو بروم فيزاج اوازيس فريش داون. دونك هاد لو بروم هو سبراي كيهدئ وتينعش الوجه وتيحتوي على مستخلص زهرة الذرة الزرقاء المضادة للأكسدة بحال اللي شفنا في لو فلويد دو جور اللي فيه لي بي 15. مع هاد لا كوليكسيون اوازيس حتى دي زاكسيسوار. دونك كما كتشوفوا كاينين دي لونيت اوازيس، كاين ان باريو سبيسيال يمكن لنا نلبسوه مع ان مايو دو بان، كنا اسورتيوه مع une robe ou là n'importe ce qu'on veut. Et on a un sac Oasis Fresh Down هادشي كله في des couleurs très à la mode ديال l'été et des couleurs rafraîchissantes bien sûr. Durant l'été il n'y a pas que الوقت ديال الاشعه ديال الشمس، مي كنشوفوا حتى الوقت منين في الغروب ديال الشمس اللي هو مهم بزاف. علاش؟ لان في هذا الوقت كنستمتعوا بواحد البروده، لان النهار كامل دوزناه في الشمس تيكون الجو شويه سخون، ودونك هذا تنستحلاو بزاف هذا الوقت فاش تكون الشمس تتغرب. دونك حتى لي كولور ديال هاد لا غام هذه سميتها اوازيس وورم سانسيت. دونك هنايا كنشوفوا الوان دافئه اللي كتبقى صيفيه ولكن هي دافئه اللي كتعطي اللون ديال الغروب ديال الشمس. دونك هاد لا غام كتكون من كريم بور لي مان اللي هي بيان سور تترطبهم وبيان سور تتمص بسهوله العرق اللي تيكون عندنا في اليدين ديالنا وتتعطرهم بعطر انثوي. اون بليس دو سا عندنا ان سافون اي عندنا لو دو تواليت اوازيس وورم سانسيت. هاد لو دو تواليت كتكون من باقه من الياسمين لافاني والعود الاصفر. لا نوفوتي سويفونت في هذا لو كاتالوج هي واحد لا نوفوتي اللي غادي تعجبكم بزاف، لان ديجا كما كتعرفوا كلكم كتعرفوا بان عندنا لو ماسكارا تو افيكس. دابا عندنا ان نوفو ماسكارا اللي هو حتى هو سميتو دو افيكس ولا تو افيكس،
ولكن هو il est plus noir que l'autre mascara اللي كان عندنا. دونك هاد لو ماسكارا نوار دو FX هو واحد لو ماسكارا اللي تيمكننا من اننا نختاروا بليزيوغ افي على العينين ديالنا منين كنكونوا كنابليكيو لو ماسكارا. تيعطينا سوا طول سوا الحجم، سوا نختاروا بجوج الطول والحجم. مهما كان الهدف ديالنا فان هاد الماسكارا تتوفر على فرشاه ذكيه تتمكن من اختيار مظهر الرموش اللي كيناسبنا بصبغيات شديده السواد، لانه بيان سور il est très très la couleur noire ديال هاد الماسكارا elle est très foncée. دونك كما شفتوا معنا عنده ان دوبلون بو هاد لو ماسكارا. دونك يمكن له يتحل من الفوق من الخطايا الفوقانيه كاع باش يعطينا ان افي اللي ديال لو فوليوم، ولا من التحتانيه باش يعطينا لا لونغور. اي دونك فوالا لا نوفوتي سويفونت هي نوفوتي ديال اوبتيموز. كما ديجا شفتيو معنا ديجا اون ا لونسي اوبتيموز دي كريم دو جور في لي كاتالوج اللي دازو. دابا جا الوقت باش اننا اون لونس دو نوفيل باز ديال لا سوان دو لا بو جداد ديال لا غام اوبتيموز. دونك هنايا غادي تشوفوا معنا دي نيتوايون اي دي تونيك جداد، ان باكيجين جديد بواحد لا فورمول جديده اللي بيان سور هضرنا عليها قبل، لينغون 50 اللي كتعطينا لونتي اوكسيداسيون اي تبروتيجي لينا البشره ديالنا. دونك هنايا عندنا ثلاثه ديال الانواع ديال لي نيتوايون لي تونيك، ثلاثه ديال الانواع ديال البشره. دونك لو بلو هو نيتوايون enfin c'est un nettoyant pour la peau normale et mixte. دونك هذا على شكل جيل كيتغسل بالماء، وبيان سور تيعطينا الرغوه فاش تنستعملوه، وفيها ان تونيك بيان سور حتى هو لا بو نورمال اي ميكست. لا كولور فيرت هي هو لا بو غراس. دونك هنايا عندنا ان نيتوايون توت اون بوغ لا بو غراس اوبتيموز. دونك هذا المنظف حتى هو عباره على جل البشره الدهنيه تيحضرها باش بيان سور باش نستعملوا لو تونيك عليها، وتيحتوي على تكنولوجيا بيان سور لينغون 50 اي لو تونيك ديالو بيان سور بور لا بو غراس بيان سور باش كينشط البشره الدهنيه وتستعمل من بعد المنظف. بيان سور هادشي فالاب بالنسبه حتى لابو نورمال ميكس كنستعملو من بعد المنظف باش كنحيدو البقايا ديال المكياج وديال الوسخ وبيان سور باش نسدو المسام باش كيوليو جاهزين باش نستعملو سوا لا كريم دو جور ولا لا كريم دو نوي. اي فينالمون بالنسبه للغوز هو البشره الحساسه. هنايا بالنسبه للبشره الحساسه ما عندناش ان جل ولكن عندنا ان لي نيتوايون. دونك هو حليب منظف اوبتيموز تينظف البشره بعمق وتيخليها رطبه، وتحتوي على لا تكنولوجي حتى هو لينغون 50 اي معاه لو تونيك ديالو باش تينشط البشره بيان سور تنستعملوه من بعد الحليب باش تعطينا بشره مسترخيه ولطيفه. بيان سور باش نستعملو من بعد عليها لا كريم دو جور و دو نوي. بالنسبه لي زاكسيسوار في هذا لو كاتالوج غادي تشوفوا بان عندنا اون اديسيون ليميتي ان ساك تري شيك سميتو غلامورا كوسور. دونك هذا لو ساك il est très à la mode، c'est le genre يمكننا نهزوه كوم اون بيتيت بوشيت ولا يمكننا نهزوه sur l'épaule ديالنا على حسب المناسبه اللي بغينا. Il coûte seulement 159 dirhams et on a un ensemble de boucles à oreilles et le pendentif dialhom. Ils sont très à la mode, ils s'appellent la collection tout simplement chic. بالنسبة les hommes, donc عندنا une nouveauté اللي هي North Foreman Grand Race. دونك انا متاكده بانكم كلكم كتعرفوا لا غام نورث فورمان، ديما كنخرجوا دي زيديسيون ليميتي فيها على حسب المناسبات، وبيان سور لان لي كليون ديال اوريفلام مستعملين
المنتوجات ديال اوريفلام خاصه للرجال تيبغيو التجديد بزاف. سي بور سا كو دابا خرجت نورد فورمان غران ريس. دونك هي عباره على اون غام مكونه من جوج ديال لي برودوي. لو جيل دوش فيفيفيون دونك للرجال. دونك هو تيحتوي على واحد لو كومبلكس اركتيك برو ديفونس، وحتى على واحد لي زاكتيف هيدراتون باش كيعطيونا واحد نيتواياج افيكاس. اي بيان سور ما كيخليوش ان البشره ديال الرجال تنشف، كيساعدوا على انها تكون ديما رافريشي، ديما تكون فيفيفيي ايتترا. اون بلوس دو سا كاين ان شامبوان. دونك سي لو شامبوان فورتيفيون نورد فورمان غران ريس. دونك هو واحد لو شامبوان تيقوي الالياف ديال الشعر وتيعطي نعومه ولمعان للشعر ديال الرجال. فوالا كوتي سويفونت هي اونكور غادي نرجعوا لاوبتيموز. كلكم كنتيو كتعرفوا معنا لا كريم سين از بليفين اللي هي كونتور كريم بور لي زيو اللي هي تنتمي لا غام اوبتيموز. دونك حتى هاد لا كريم هي عرفت التجديد، وهي اون كريم خاصه بمنطقه العينين، تتخفف من انتفاخ الجفون ومن الهالات السوداء، وتحتوي بيان سور على التكنولوجيا الحاصله على براءه الاختراع المضاده للاكسده لجميع الاعمار وجميع انواع البشره. Donc voilà, le prix ديالها sur بالنسبه le lancement il est de 69 dirhams. La nouveauté suivante, c'est toujours avec Optimos encore. شفتيو معنا في les anciens catalogues qu'on a déjà lancé Oxygen Boost. Donc les Oxygen Boost اللي on a lancé c'était le bleu et le vert اللي تتشوفوا معنا في la partie gauche. On les a déjà lancés في le catalogue 5. Donc c'était pour la peau normale et la peau grasse. Donc باش نذكركم بالمزايا ديال Oxygen Boost. Donc هي تحتوي على لا تكنولوجي اللي كتخلي ان البشره كتجذب لعندها لو ماكسيموم دوكسيجين اللي هي محتاجه له. دونك مني جاي التسميه ديال اوكسيجين بوست. دونك هنايا جا الوقت باش اننا اون لونس لا كريم دو جور اوكسيجين بوست بور لا بو سيش اي سنسيبل. دونك هنايا كتشوفوا بان عندنا لا كريم دو جور اللي هي بيان سور خاصه بالبشره الجافه ولا الحساسه، اللي هي غنيه وتتهدئ البشره، وبيان سور تحتوي على لو لينغون 50 وبيان سور على الاكسجين اللي كما قلت لكم باش تتعاون البشره باش انها تحافظ على الصحه ديالها وعلى الحيويه ديالها. كما كتشوفوا عندنا اوسي اون كريم دو نيو، ولكن مالوغوزمون مازال ما يمكنناش مازال ما وصلوناش لي كريم دو نوي ديال هاد لي غام. دونك بيان سور غادي نعلمكم اون فوا غادي يوصلوا لي كريم دو نوي ديال اوكسيجين بوست، مي لي كريم دو جور elles vont être disponibles durant le catalogue ديال جور. بالنسبه لي جون وفيريمي عندنا كلكم كتعرفوا لو فون دو تان Smoothie Very Me. Et d'abord جا الوقت باش on a lancé le complément ديال هاد le fond de teint اللي هو عبارة على préparateur de teint Very Me ou là comment on peut l'appeler même une base de maquillage. Donc هي c'est une crème تتحسن من لون البشرة وتتخفف من المظهر ديال الهالات السوداء اللي فيها. دونك تستعمل بوحدو باش يمكننا تكون عندنا نتيجة طبيعية، ولا يمكننا نستعملوه تحت المكياج باش نخليو ان لو مكياج يبقى لمده اطول. لو بري ديالو il est très intéressant. Vous pouvez l'acheter à seulement 39 dirhams مناسبة le lancement ديالو. Ça veut dire 40% de réduction. غادي نرجعوا لي زوم بواحد المفاجأة جديدة اللي هي لوت كولون pour hommes à la cardamome. Donc عمرنا ما كانت عندنا، ديما كانوا عندنا دي زوت كولون مي سيتي سبيسيالمون pour les femmes. دابا جا الوقت باش خرجت اون اوت كولون سبيسيال pour hommes. دونك هاد لوت كولون هي بيان سور رافريشيسون سورتو في هاد الوقت ديال الصيف. المميزات ديال هاد لوت كولون هي انها عندها واحد العطر كلاسيكي للرجال اللي وهي كتكون من لا كارداموم كما الاسم ديالها تيشير. لا كارداموم اللي هي كتعطي واحد
طابع اورينتال بالنسبه للرائحه واليغون ان ميم طون ومكونه من لا كارداموم هي الهيل بالعربيه ونجيل الهند اللي هو لو فيتيفير. دونك لو فيتيفير هو معروف بانه تعطي واحد الرائحه رجاليه لي بارفان اي دونك وتعطي حتى واحد لا توش ديال لا سوفيستيكاسيون ديال لا سنسواليتي. لو بري ديال هاد لود كولون الي ا سولمون 59 درهم بمناسبه لو لونسمون ديالها. Et بمناسبة l'été خرجت une nouvelle gamme Fitap bien sûr en édition limitée, ça veut dire ما تبقاش ديما donc profitez-en قبل ما تسالى. Donc c'est la gamme cocktail Fitap. Donc كما كتشوفوا chaque composant de هاد la gamme مصوب من فاكهة. Donc عندنا مثلا la crème اللي كنشوفوا en mauve. Donc c'est un soin exfoliant aux framboises. Donc هو علاج للأقدام تحييد الخلايا الميتة والبشرة الخشنة وهادشي بفضل مستخلص توت ومسحوق قشر اللوز. Deuxièmement كنشوفوا عندنا un spray pour les pieds. Donc هاد لو سبراي il est au gros sel Fitap donc au fresh berries. donc هاد لو سبراي تيحيد الرائحه ديال الاقدام تينعشها بفضل الكشمش. هذه واحد الفاكهه si on peut dire ça اللي عندها واحد الفوائد اللي هي مضاده للاكسده. Ensuite, finalement, اللي كتشوفوا عندنا في الغوز دونك هنايا سي اون كريم بور لي بي او كاسي Fitap فريش بيريز. دونك هي كريم غنيه للاقدام تتغذيها وتتحميها بفضل مستخلص الكشمش دونك الاسود. دونك هنايا كما كتشوفوا معنا سي ا باز دو توت فوالا. Et sur la couverture arrière ديال le catalogue غادي تشوفوا معنا de nouvelles crèmes pour les mains اللي هما غادي يكون عندهم مزايا جد مهمه. دونك هما دي كريم تيرطبوا اليدين. عندنا جوج ديال الانواع. دونك لا بروميير اللي هي اون بلو هي البشره العاديه واللي شويه جافه تحتوي على زيت السمسم وجوز الهند باش كتعطينا بشره رطبه وناعمه لمده طويله. بالنسبه لا كريم اللي لا كولور ديالها جون هنايا عندنا une crème nourrissante pour les mains et aussi pour les ongles Happy Skin. donc هنايا c'est une crème hydratante et en même temps nourrissante. ça veut dire كتغذي اليدين والاظافر. دونك هي البشره الجافه الجد جافه تتهدأ وتتخفف من الملمس ديال البشره وتحتوي على زيت بذور القرع والفيتامين اللي تتحمي البشره الجافه والاظافر المتكسره. دونك لو بري ديالهم اكسبسيونيلمون سور سو كاتالوج il est de 19 dirhams et c'est une édition limitée. donc profitez-en قبل ما يبقاوش. فوالا لي زوفر ديال هذا لو كاتالوج انا متاكده بانهم غادي يلقاو الاعجاب ديالكم. كما غادي تشوفوا غتلقاو بلان ديال لي برودوي اللي كيعجبوكم ا دي بري تري انتريسون. اول حاجه بالنسبه لو كاتالوج درايفر غادي تلقاو لو شوا في ثلاثه ديال لي برودوي. دونك اول حاجه عندكم لو فون دو تان ايفرلاستين il a bien sûr si vous passez 200 dirhams une commande de 200 dirhams le catalogue يمكن لكم تاخذوا le fond de teint Everlasting à seulement 53 dirhams. عندنا la crème de jour et de nuit anti-acné bioclinique. donc si vous passez 200 dirhams le catalogue vous pouvez l'avoir à seulement 99 dirhams. et عندنا le rouge à lèvres satiné Power Shine. Et bien sûr, si vous passez 200 dirhams le catalogue, vous pouvez l'avoir à seulement 33 dirhams. Ensuite, بالنسبة les parfums, donc غادي تشوفوا بأن les parfums ديالكم préférés غادي تلقاوهم à des réductions très intéressantes, à des prix très intéressants, des offres très intéressantes. عندنا مثلا glacier اللي هي avec les extensions gratuites. donc si vous achetez l'eau de toilette glacée, vous avez les extensions gratuitement. عندنا Jordani White Gold qui est à moins 40%.
عندنا Pretty Swan et Divine, Éclat Weekend, Éclat pour homme, Signature, ils sont à moins 40% de réduction sur ce. Ensuite, le maquillage, vous avez une offre combinée sur les définisseurs pour les yeux. Donc, si vous achetez un, vous avez un gratuitement. Vous avez les palettes fard à paupières à seulement 75 dirhams sur ce catalogue. Les produits Giordani Gold, un grand choix en rouge à lèvres, en mascara, en fond de teint, en base de maquillage à moins 40% de réduction. Vous avez aussi en offre incontournable à seulement 45 dirhams le eyeliner stylo en 3 couleurs. Et vous avez le fard à joues, la poudre éclaircissante. Donc vous avez tout le choix avec des prix très intéressants le maquillage. Les soins de la peau, غادي تشوفوا bien sûr بأن Sanzone مازال معنا à 35% de réduction avec toute la gamme Sanzone. ملي كندهني la crème de jour, le nettoyant, la crème pour les yeux à moins 40%. Les masques Pure Nature que vous adorez aussi. Vous allez aussi trouver en offre, on adore l'écran Bioclinique Défense IP45 à moins 40% de réduction et avec accompagné du sérum de nuit Fedoué Bioclinique Litif et plein d'autres deals. Vous avez aussi le Tender Care, vous avez le droit de choisir le Tender Care Amande, Cherry ou bien le normal. Si vous achetez un, vous avez l'autre gratuitement. Et vous avez la gamme Pure Nature avec sa crème de jour, sa crème de nuit, le gel nettoyant, le baume, etc. à moins 40% de réduction. Donc, profitez-en de ce catalogue assez fort. Nos offres en termes de soins personnels, donc vous allez trouver un nouveau dentifrice Optifresh qui est sous forme de gel. Il est en un 2 en 1. Donc, هو منظف ومنعش للفم en même temps. تيحمي المينات ديالنا ديال الاسنان وتيعزز صحه الفم والاسنان. Voilà, à seulement 27 dirhams, vous avez Herix Advanced et Herix Repère. Les shower gel Discover en grand format, c'est le moment, c'est l'été, donc il faut en profiter. C'est un jumbo à moins 40%. Vous avez des offres en adore et des offres incontournables sur des produits d'hygiène comme le gel antibactérien Pure Nature et les déodorants Nature Secrets. Et sur le scrub pour les pieds Swedish. Donc voilà, j'espère que le catalogue est profitez-en et à très bientôt pour la présentation du catalogue 7 2013 Inch'Allah.